خبر سلام سنة تقبلوا أبز تفلالي كورنعات عالم اتركبوا خبرات تعزبتي واناوي دعوة حيزنا قريبنا لنا مكتسالكم من دعدمنا فلما قن سابسكرايب لايك شير بمقبار كتل براتاتعنا داقيمة بتحتنا عدل إيرترات ترقم زيبلونا زايدة زخير بوليتيكا وتياتر سرعات بلتقنا خط بالمقلات هوا منيسار زينا إيرترات يمانا قبر مسقال أبا إكساب زسفرو صحوف ناتي بمغنيات عاوت عدوى مبال 130 عامت تبايل أبز تخيادس انبل بخانتيبا أديس أبا حالغا ستاف إتبيان بريزيدانت إتبيان زتوها بأف دقا بحري إدلين عيزبل تدقاقامن حدا غنيان أسلتاون مدارة ترقم زيبلو إنا زايدة زخير بوليتيكا وتياتر سرعات بلتقنا خبل قليسوا أبتي أب كتما أديس أبا زتخيادس انبل كانتيبا أديس أبا تاريكا وأف دقا بحري بسلامة ومقديكو وهابنا انتزاي كوينو قنا زتوسد الناخن من لسينا بمغنياتو نحنا دق عدو أينا خطبل تساميعيا منيستر يمان نازي تدقاقا من أسلتاون تهديد منقستي إتبيا أميلكيتو أب إكس أبز صحافة صحوف أبز تخصة مأمون عدل زسمع ملاسا زي بلو مزمر حدا عينة مرزام زي حقا وحطو لألاونت أفدقا بحر خبل قريس اقوا كم مرا قدب زغر عدوان زامسالو بخالو تاقات أميتاتن بالعلوت حالف تسرعات بلتقنا أولات تودبن كم أقول لعلوت التادروان مكوناناتن سماو بريزيدانت تاهاقرن حاويسكا نزوهاب زي حقاو أصبح فحيبا هقن زياد اللحن فشفشاتن قريجتاتن كم زامس بمقلات من سلامن ساتان ززارق أشاقالي سعبين كم زفاترنا رديو منيسار يمانا وسيخونا يسرعات بلتقنا زي حقاو أواج أجندا نغارنا أفريقا زياد اللين زي قبون مخانو قليتو منقس إتبيا كابزا لوانا يمسفحفح بحقن بسانكدوهم عليتاوي محداران اتسرعات أوشت إتبيا تفتيرو زلا قريجتن كنات اللعل كتباود كتن نمهدام كم أون أنفت هزبي نابكالي نمتواي بتدقاقامي زي حقاون زي ملكتن أفدقا بحري كسمع كم زرقاء ناويح قزاء أغطير يركب كوبانيا دناخل أبزوا دباوك أيه بحري زقبر زلو نتفتات عدنا ناي بوتاش مس منقستي إيرترا بمتحبار سرحيتو إنا سلاسل يركب كم زلة تقاليسو أب إيرترا بزيكا أتوم ناي داساتن عدنا تات نتفتات زكايدو زلو عبايتي كوبانياتات بزحات ناي معراباوي علم عبايتنا قدستن كوبانياتات نمنقستي إيرترا ناي سرح ورغاقتن تقلباتن بمغراب زكاير زلو مسرح عدنا كساتفو إنا تتصبا يركبو حدا كابزم عبايتي كوبانياتات أبزوا دباوك أيه بحري زقبر زلو نتفتات عدنا ناي بوتاش مس منقستي إيرترا بمتحبار سرحيتو الناس سلاسل زركب زلو عبي خبانيا دناخل أب إيرترا بزباقاش باركا علا قدل أبز تبال داساتات ناي ورك انحاسين النمكياد مس منقستي إيرترا موداتا سممع بازحو يركب كم زلن أب حاصير اوانات اتناي داساس نتفتات زازيمو ناب عدنا خساقاقر تسفتات كم زلو تمالي زتزرقح صاب يرد أزخا نمدى عدنا ناي إيرترا عبين زحاقوسن كوين يركب أبز حج اوان أب إيرترا بفلاي أب غاش باركا لعلى 10 منت زخانو ناي داساس كوبانياتات داساسات النكايدو خمزلو يفلت أبز تفلالي أقات أميتات ون لعل عاقن زلو معدنات بفلاي كا مسوارك إذا تتحازو يركبو خمزلو تصابات تزرقي حملو إذا عبي كوبانيا أب إلا قدل زكايدو زلو داساسات ناي ورك انحاسينن نمدى عدنا إيرترا ناب عبي درجة خبزبلن زساقاقرن مخانو يزنق إذا تكال أبز زرقي حواز ركب زلو سفيح صابصاب نازو قداي زملكات بملؤم عبايتي ربحات مخصبات كم زركبان منقستي إيرتراون معريهم تربحي كم زخون إزغاءتي أب إيرترا زكايا زلو عدنا مسرحات حدا خابت بدرجة على من أفريقان أخصابي خمزغونا أموداتا صحفو قليسو لعلوات سبا سلطان ناي حوحاتن وتادراوي أزازتن ناب إيرترا ختما أسمر عدهالون كم زغنعون مس بريزيدانت إساياس آفورقي سبا سلطان منقستي إيرتران قدتاو ركب زررب كاكايدو مخانم حبريتاتات الناوط يركبو نازو سعيبو دما سرعات بلتقنا عبي زخوانا ناي نوط انشاغلاتن فرحن تفاتير يركب أمانغو هزتات إيرتران كلل تقراين أبز حج اوان صمدان أب كالب درجات ساقاقير يركب حزب تقراي نتي بورد مرجع إتبيا زوصد زيكاونو سانتات تقاومتاتو أبز قلت اللزل اوان سبا سلطان أبتا أقات أميتا رخيبهم زهابو مدرتات صمدو خصاب كنداي بدرجة سبا سلطان أبزل على درجة بسيحو خمزة لخن فلتن كن ردان كإلنا حج خا سبا سلطان حوحات وتادران أزازتنا بإيرترا ختم أسمرا بمغناع مس سبا سلطان منقستي إيرترا وسانن أقداسن ركبات كاكايدو مخانم إنا تقلت أي ركب ناي سرعات بلتقنا من راخبتات أبز زرق حوحات ندوب إيرترا
ኤርትራን ኢትዮጵያን ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ እናተጠቐምሉ ከም ዘሎን ናብ ኤርትራ ከም ድሌቱ ኣትዩ ይወፅእ ስለዘሎ ሰራዊት ፌደራል መንግስቲ ኢትዮጵያ ናብ ትግራይ ብምእታው ነቲ ዶባት ክሕልው ኣለዎ ዝብል ጫውጫታ እናስምዑ ይርከቡ። በተደጋጋሚ እዋን ላዕለዎት ወታደራውያን ኣዘዝቲ ኢትዮጵያ ዶባት ኤርትራን ኢትዮጵያን ክሕልዎ ዝግባእ ሰራዊት ፌደራል መንግስቲ ኢትዮጵያ እዩ ናብ ትግራይ ብምእታው ነቲ ዶባት ክሕዝን ወታደራዊ ማዕስከር ክቆጻጸርን ክብሉ በተደጋጋሚ ተሰሚዖም እዮም። ብወገን ትግራይ ድማ ዝኾነ ይኹን ሰራዊት ብልጽግና ናብ ትኽልል ከም ዘይኣቱ ንጹር መልሲ ተዋሂብዎም እዩ። እዚ ሕጂ ዝግበር ዘሎ ርክባት ሻዕብያን ህወሓትን ንስርዓት ብልጽግና ከቢድ ስንባደ ፈጢሩሎም ይርከብ። ዕሸል መራሒ አብይ አሕመድ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት በትግርኛ ንኤርትራን ክልል ትግራይን ዝምልከት ዘይከውን ሓሳባት ሓበሬታታትን ፕሮፓጋንዳን ፈኸራን ብሂላትን ከስምዕ ተራእዩ እዩ። ከም ግብረ መልሲ ናቱ ኣብ ሓፂር እዋን ከምዚ ዓይነት ኣገዳሲ ምዕባላታትን ርክባትን ተመዝጊቡ ይርከብ። ኣብ መንጎ ኤርትራን ክልል ትግራይን ሰበስልጣን ኤርትራን ትግራይን ተፈጢሩ ዘሎ ጽምዶን ርክባትን ዕድመ ስርዓት ብልጽግና ንምሕጻር ወሳኒ ተራ ክህልዎ ከም ዝኽእል ተንተንቲ ፖለቲካ ይገልጹ። ንሓደ ዜጋ ሰሜን ኮርያ ጫፍ ጸጉሩ ምስ ዝትንከፍ ብዘይ ቅድመ ኩነት ናብቲ ኩናት ክጽምበር እያ ክብል ኪም ጆንግ ኡን ገሊጹ። መራሒ ሰሜን ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ተወሊዑ ዘሎ ኩናት ብዝምልከት ንፖለቲካ ዓለም ዘሰንበደ ተሪር መጠንቀቕታ ሂቡ። ኪም ጆንግ ኡን ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣብ ምድሪ ኢራን ዝርከቡ ዜጋታት ሰሜን ኮርያ ድሕንነቶም ኣብ ሓደጋ እንተወዲቑ ሃገሩ ብዘይ ዝኾነ ቅድመ ኩነት ናብቲ ኩናት ከም እትጽምበር ኣፍሊጡ። ኣብ ልዕሊ ሓደ ዜጋ ሃገራይ ጉድኣት እንተበፂሑ ሰሜን ኮርያ ብዘይ ዝኾነ ምውልዋል ናብቲ ኩናት ክትኣቱ እያ ዝበለ ኪም ጆንግ ኡን ብዛዕባ ውሕስነት ዜጋታቱ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ዝርርብ ከም ዘየለ ኣስሚሩሉ። እዚ ምፍራሕ እዚ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ምስሓብ ናብ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ከይቕየር ዓብይ ስጋኣት ፈጢሩ ይርከብ። ተንተንቲ ከም ዝገልጽዎ እዚ ናይ ኪም ጆንግ ኡን ቁጣዐ ንኢራን ዓብይ ወታደራዊ ደገፍ ዝህብ ክኸውን እንከሎ ንኣሜሪካን መሻርክቱን ድማ ናብ ዝኾነ ወታደራዊ ቅልውላው ዘእቱ እዩ። ሼክ ኢብራሂም ቱፋ ንኢራን ዘለዎም ደገፍ ብግልጽ ገሊጾም። ፕረዚደንት ላዕለዋይ ቤት ምክሪ እስላማዊ ጉዳያት ኢትዮጵያ ሼክ ኢብራሂም ቱፋ ድሕሪ ሞት ላዕለዋይ መራሒ እስላማዊት ሪፐብሊክ ኢራን አያቶላህ አሊ ካሚኒ ኣብ ኣዲስ አበባ ኣብ ዝርከብ ኤምባሲ ኢራን ተረኺቦም ሓዘኖም ገሊጾም። እቶም ሼክ ኣብቲ ኤምባሲ ተረኺቦም ንናይ ጽንዓት ይሃብኩም መጽሓፍ ክታሞም ኣንቢሮምሉ። ሼክ ኢብራሂም መስዋእቲ ናይቲ መራሒ ንመላእ ህዝብን መንግስትን ኢራን ዓብይ ሓዘን ምዃኑ ገሊጾም። ኢትዮጵያን ኣመንቲ ምስልምና ኣብ ዝጽንኩር እዋን ምስ ኢራናውያን ሕዋቶም ደው ከም ዝብሉ ድማ ኣረጋጊጾም። ሼክ ኢብራሂም ቱፋ ኣብ መግለጺኦም እዚ ሞት ንኢራን ጥራይ ዘይኮነ ኣብ መላእ ዓለም ንዝርከቡ ኣመንቲ ምስልምና ዓብይ ኺሳራ ምዃኑ ኣመልኪቶም። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብ ዝዛዚምና ኣለና። ኣብ ዘለኹሞ ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኸብሪ ንዕድም።